ما يصير اظل هيك كاتلني الجوع، خل اروح على دور الزبالة بلكت اكل شي ياكلني. اي هاي الزبالة لقيتي. اوه هاي ما بيها بس خضار، خل اروح ادور لغير زبالة. من مال الله ساعدني. الله يعطيك، انا هم ما عندي على قد حالي. والله ما عندي، صار لي يومين وما اكل. انا هم ما عندي، راح يجي مسؤول. روح كل الشارع بيت الله يعطيك. اي والله رحم الله والديك. ولك انا هاي المسؤول يا شيخ، خل اروح عليه. تفضل تفضل استاذ، هاي خلف الكواليس. كافو لك لا تلوق. تفضل استاذ، بس انا ما اتلوق استاذ، انت عزيزي. اي عافية عافية وليدي عافية. عوفه عوفه وليدي عوفه عوفه. تفضل ابن ايش رايد؟ سيدي انا ما عندي وفقير، اريدك تساعدني رحم الله والديك. سيدي عوفه عوفه، هذا فقير كذاب. اسكت ما عليك. اسف سيدي. اي وليدي بخدمتك انا، تفضل انت ايش رايد؟ سيدي صار لي يومين ما ماكل. وليدي جاي كظك روح اكل. سيدي انا جايك اريدك تساعدني. اي وليدي روح روح، الله يعطيك ان شاء الله، وانا هم راح ادعي لك. سيدي لا انت بقت فلوس الدولة كلها منين الله يعطيني؟ سيدي هذا يحكي عليك.